soit f une fonction linéaire telle que f de 6 égale 4 et j'ai une fonction affine telle que g de 5 moins g de 2 égale moins 3 et g de 0 égale à 5. Premièrement, petit a, vérifier que l'expression de la fonction f est f de x égale 2 sur 3x. B, déterminer le nombre dans l'image par la fonction f est 2. Deuxièmement, a, petit a, montrer que le coefficient directeur de la fonction g est moins 1. Petit b, vérifier que l'expression de la fonction g est g de x égale moins x plus 5. Petit c, déterminer l'image du nombre 3 par la fonction g. Troisièmement, soit dès la représentation graphique de la fonction f est delta, à la droite delta et delta la représentation de la fonction g dans un repère orthonormé OIJ. Construire d et delta. Quatrièmement, résoudre graphiquement f de x égale g de x. Cinquièmement, soit e a pour coordonnée m plus 1 appartient à c de g. Déterminer le nombre m. كما تلاحظون التمرين الثاني فيه شويه الاسئله كيختلفوا على التمرين الاول. علاش؟ بغيت ننوه عليكم على الاسئله باش تعرفوا تقنيات الجواب. اذا كما تلاحظون هنا في الديبار قال لك اف اون فونكسيون لينيير زعما داله خطيه بحيث عدد اف لي 6 اف دو 6 ايكال 4 يعني الصوره ديال العدد 6 هو العدد 4 اي جي اون فونكسيون افين يعني هاد فوالا يعني من هنا حتى لهنا هذه ديال الداله التالفيه ديال لا فونكسيون افين. اذا في التمارين بقى تحضيو ماشي بقى تخلطوا. قال لك راه اف ها باش معرفه غير اف دو 6 ايكال 4 والباقي جي هادشي الباقي هاد السطر كامل هذا حتى لهنا راه ديال الداله جي. اذا بقى تحضيو في التمارين باش ما تغلطوش. لنبدا على بركه الله بالسؤال الاول. vérifier que l'expression de la fonction f est f de x égale 2 sur 3x. عطاو لينا f est une fonction linéaire. Toute fonction linéaire s'écrit sous forme f de x égale à x. On a دائما من تعطى لكم كما قلت لكم في التمرين الاول ذكروا قولوا لدينا f داله خطيه. اذا f de x تساوي a de x صافي بكل بساطه. شنو المعطى اللي تعطى لنا؟ تعطى لنا f ل 6 تساوي 4 وعندنا f de 6 ايكال 4. اش غدير؟ اجي احسب f de 6 في الصيغه العامه ديال الداله الخطيه. احسب f de 6 f de 6 ايكال كومبيان؟ حيد x رد في بلاصتو 6 اذا a فوا 6 و f ل 6 شحال كتساوي؟ راه كتساوي 4 اذا هي 4 اذا a فوا 6 اللي هي 6 a. اذا a شحال كيساوي؟ راه a مضروب في العدد 6 اذا خصنا نقسمو طرفي المتساويه على العدد 6. انا نديرها لكم بهذه الطريقه باش ما تلفوش. اذا غنديرو هكذا 4 على 6 6 على 6 باش تهناو كاع. اذا العدد a شحال كيساوي؟ في الطرف الايمن كنختزلو ب 6 اون سامبليفي بار 6 والطرف الايسر 4 على 6 4 على 6 خصنا نختزلو 4 قابل قسمه على 2 وكذلك 6 4 على 2 كتعطينا 2 و6 على 2 كتعطينا 3. اذا بكل بساطه f de x شحال كيساوي؟ راه العدد a اللي هو لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f ايكال 2 sur 3 alors 2 sur 3x. ندير لكم الطريقه الثانيه عاوتاني نديرها لكم معليش. راه a تقدروا ديروا a ايكال f de x sur x اللي هو f عطاو لكم الصوره ديال العدد 6 غدير f de 6 sur ماشي sur 4 لا العدد اللي كاين بين الاقواس ديال الصوره ديال هذاك العدد يعني الاوفسول 6 غدير 6 و f de 6 égale à combien؟ عوض égale à 4. إذا 4 sur 6 و 4 sur 6 قابلة للاختزال هي 2 على 3 مباشرة ومن بعد قول لهم f de x égale 2 sur 3x. Petit b déterminer le nombre dans l'image par la fonction f est 2. يعني حدد العدد الذي صورته يعني كاين واحد العدد اللي الصورة ديالو. ملي كنهضروا عدد كاين صورة يعني بحال كنحسبوا f ديال شي حاجة حنا نديروا f de x كتساوي 2 واحد العدد اللي الصورة ديالو بالدالة f كتساوي 2 إذا f de x égale à 2. إذا نكتبو بكل بساطة قلنا f de x égale à 2. راه f de x الصيغة ديال الدالة f اللي هي f de x كتساوي 2 على 3x. إذا غادي نعوضو f de x par 2 sur 3x égale à 2.
راه كنقلبوا على اكس مضروب في العدد 2 على 3. اذا خصنا نضربوا في المقلوب ديال العدد 2 على 3 باش نتخلصوا من هاد 2 على 3 اللي مرتبط باكس. اذا غنبسطوا غنضربوا في 3 على 2. اذا في 3 على 2 في 2 على 3 اكس كتساوي 3 على 2 في 2 بكل بساطه. هنا كنختازلوا 3 مع 3 2 مع 2 وهنا كنختازلوا بجوج. اذا كتبقى لينا اكس كتساوي ماذا؟ كتساوي 3. اذا في التالي غتكتب اش غتكتب؟ غتقول اما لو نومبر دون ليماج با لا فونكسيون اف اي 2 اي 3 ولا تكتب اف دو 3 ايكال 2. يعني صورة العدد 3 هو 2 أو 3 هو سابق العدد 2 بالدالة اف. montrer que le coefficient directeur de la fonction g est moins 1. لاحظوا جيدا هنا كنهضروا على السؤال الثاني، كنهضروا على لا فونكسيون جي. والجي شنو هي معرفه في التمرين؟ جي ايت اون فونكسيون افين يعني داله تآلفيه. قال لك بين ان المعامل الموجه للداله جي هو العدد ناقص 1. حنا اولا اش غادي نذكروا؟ غنقولوا بان جي داله تآلفيه. الوغ ماذا؟ جي دو اكس كتساوي ا اكس زائد بي. كما تعرفون كل داله تآلفيه الصيغه ديالها هي ا اكس زائد بي. اذا جي دو اكس ايكال ا اكس بلس بي. اش غادي نديروا؟ حنا غادي نحسبوا المعامل يعني لو كوفيسيون ديريكتور دو لا فونكسيون جي. كالكول دي كوفيسيون ا دو لا فونكسيون جي ومن بعد عاوتاني السؤال بي هذاك غادي نحسبوا لوردوني ا لوريجين. اذا لو كوفيسيون اللي هو العدد ا اللي مرتبط باكس شحال كيساوي؟ راه قلنا القاعده شنو كنديروا؟ كنديروا فرق صور عددين. يعني مثلا غادي نديروا جي دو اكس 1 موان جي دو اكس 2 سور اكس 1 موان اكس 2. جيد. وحنا عاطينا في التمرين شنو عاطينا؟ جي اون فونكسيون افين تيل كو بحيث جي دو 5 موان جي دو 2 ايكال موان 3. راه ما عاطيناش مثلا جي دو 5 ايكال مثلا 2 ولا جي دو 3 عاطينا 5 نديروا جي دو 5 موان جي دو 3. راه حنا اصلا عطاو لينا فرق صور عددين. هو اذا خذ لي هاد جي دو 5 موان جي دو 2 حط لي في البسط ديريكتومون جي دو 5 موان جي دو 2 هكذا. داكشي اللي كنقلبوا عليه. ولكن في المقام اش غادي نديروا؟ العدد اللي مكتوب هنا بين الاقواس شنو؟ كنقولوا مثلا جي دو اكس 1 موان جي دو اكس 2 سور اكس 1. اكس 1 شنو هو؟ هو العدد 5 و اكس 2 شنو هو؟ هو العدد 2 بكل بساطه. ودابا اش غادي نديروا؟ جي دو 5 موان جي دو 2 راه معطي لينا كتساوي ناقص 3. واش عاد انت غتقلب على شي حاجه؟ هو حيد جي دو 5 موان جي دو 2 ضد في بلاصتو ناقص 3. 5 ناقص 2 كتساوي 3. هو ناقص 3 على 3 الا ما كنتيش كتعرف تحسب 3 على 3 1 ومع ناقص هي ناقص 1 الا ما كتعرفش تقرا في السادسه. اذا العدد ا اذا لو كوفيسيون ديريكتور دو لا فونكسيون جي اي موان 1. اذا غادي تكتب الوغ لو كوفيسيون ديريكتور دو لا فونكسيون جي اي موان 1 لقيتي. السؤال بي vérifie que l'expression de la fonction g est g de x égale moins x plus 5. Calcul de l'ordonnée à l'origine. حساب الأرطوبة عند الأصل. غادي نكتبوا واش غادي نكتبوا؟ غنكتبوا الصيغة ديال الدالة جي. راه لقينا بأن العدد أ كيساوي ناقص 1. قلنا جي دو إكس إيكالا كومبيان. راه كنحيدو نديرو في بلاصتو ناقص 1. عندكم بقى ديروا لي الخدمة ديال شي وحدين في الفيسبوك كيقريو زعما كيقريو تما قال لك يكتب لي ناقص 1 إكس هكذا. عندكم بقى ديروا هاد الخدمة. شوف رانا ملي كنحيدو ونديرو فيه بلاصتو عدد كتولي ضرب ناقص 1 في اكس اللي هي ناقص اكس. اذا ناقص اكس زائد بي هكذا. كيفاش دابا غادي نحسب بي؟ بكل بساطه شنو هو المعطى الثاني اللي تعطي؟ عطاو لي الصوره ديال عدد صفر بالداله جي دو زيرو. اجي نحسب انا جي دو زيرو في الصيغه اللي لقيت يعني في جي دو اكس كيقال موان اكس بلس بي. يعني نحسب جي دو زيرو هكذا. شنو هي جي دو زيرو؟ غير نحيد اكس ندير في بلاصتو زيرو. اذا موان زيرو هكذا. موان زيرو بلس بي. وهاد جي دو زيرو شحال كتساوي؟ راه كتساوي العدد 5. اذا نحط لي العدد 5 وهذاك موان دو زيرو. راه عندك بقى تردو عاوتاني للطرف الايسر تقول لي بلس زيرو. راه زيرو هو زيرو. دير لهم موان ولا زائد راه زيرو. اذا بي ايكال 5 بكل بساطه. ولا ديرها ديريكتومون هكذا بقى دير بي الاولى بي ايكال 5 بكل بساطه. اذا دونك في التالي كتب لي الصيغه ديال الداله جي. اذا جي دو اكس ايكال كومبيان؟ A égale à moins 1. Moins 1 fois x هي
موان إكس. العدد بي هو العدد 5. هي الصيغة اللي عطاو لينا في التمرين بينوها. إذن هذه هي الطريقة. Petit c déterminer l'image du nombre 3 par la fonction g. راه عندنا أصلا g de x غنكتبوها هنا. قلنا الصيغة ديال الدالة g هي g de x égale à combien moins x plus 5. Déterminer l'image du nombre 3 يعني تحديد صورة العدد 3 بالدالة g يعني حساب g de 3. حسبوا جي دو 3 حيدنا اكس نديرو في بلاصتو 3. اذا حيد اكس من هنا. اذا موان 3 بلس 5. موان 3 بلس 5 يعني 5 بلس 3 موان 3 باردون اللي هي العدد. اذا صورة ليماج دو نومبر 3 باغ لا فونكسيون جي. تقدروا تكتبوا في التالي ليماج دو نومبر 3 باغ لا فونكسيون جي. وحتى الا كتبتوا له جي دو 3 ايكال هادو بهاد الطريقة راه صحيحة. ولا تكتب ليماج دو نومبر 3 باغ لا فونكسيون جي اي 2 يعني صورة العدد 3 بالدالة جي هو العدد 2. السؤال الثالث soit dès la représentation graphique de la fonction f et la droite delta la représentation de la fonction g dans un repère orthonormé où j construire la droite d et la droite delta. السؤال الثالث من التمرين الثاني ليكن دي التمثيل المبياني للدالة f ودلتا التمثيل المبياني للدالة g في معلم متعامد ممنظم. أنشئ المستقيمين دي ودلتا. حنا الصيغة ديال الدالة f هي f ل x كتساوي 2 على 3 x وعندنا الصورة ديال العدد 3 هو 2 على حسب السؤال الأول حسب الأسئلة السابقة. عندنا الصيغة ديال الدالة اللي هي 2 على 3 x وعندنا الصورة ديال العدد 3 هو 2. إذا عوضتي هنا 3 درتي اف دو 3 تلقى 3 هنايا كتختزل كتعطيك جوج. مزيان. بالنسبه اف دو اكس هي داله خطيه. لا فونكسيون اف معذره داله اف هي داله خطيه. كنحتاجو بالنسبه للداله خطيه كنحتاجو غير صوره عدد. ما كنحتاجوش صوره عددين غير واحد صوره عدد. بركه اف دو 3 ايكال 2 بركه. حيت علاش التمثيل المبياني لداله خطيه هو مستقيم يمر من اصل المعلم. اذا فوالا. وبالنسبه الدالة تألفية جي دو إكس إيكال موان إكس بلس 5 راه الدالة جي هي دالة تألفية. شنو كنحتاجو؟ حتى هي كنحتاجو غير صورة عدد. علاش؟ لأن النقطة الأولى منين غنجيبوها لوغدوني ألوغيجين شنو هو في الدالة جي هو العدد 5. شنو علاش سماولو لوغدوني ألوغيجين يعني عند الأصل يعني عند الصفر يعني إلا عند إكس إلا كان إكس كيساوي الصفر يعني جي دو زيرو شحال كتعطي لينا؟ غتعطي لينا 5. إذا النقطة الأولى شنو هي في دالة تألفية ديال التمثيل المبياني غتكون النقطة ذات الإحداثية 0 5. والنقطة الثانية هي هذه جي دو 3 إيكال 2. إذا النقطة الثانية ذات الإحداثية 3 2. إذا هذه ديال الدالة جي. بالنسبة للدالة اف التمثيل المبياني اف دو 3 إيكال 2 كاين واحد النقطة اللي هي ذات الإحداثية 3 2. إذا نبداو حنا بالدالة اف. عندنا اف دو 3 إيكال 2 يعني صورة العدد 3 كتساوي 2. غنمشيو سور لاكس دي زيكس. On va chercher la valeur 3. On va tracer une droite passant par 3 parallèle à l'axe des ordonnées. ولكن نحضيو العدد 2 اللي هو الأورتو. إذن ومن الأورتو من الأوردوني غادي on va tracer une droite parallèle à l'axe des abscisses. النقطة ديال التقاطع ديال المستقيم اللي رسمناها هي هذه. إذا النقطة ذات الإحداثية 3 2 هي هذه. وقلنا التمثيل المبياني لدالة خطية هو مستقيم يمر من أصل المعلم. La représentation graphique d'une fonction linéaire est une droite passant par l'origine du repère. L'origine du repère هو O. ذات الإحداثية 0 0. إذا النقطة الأولى هي هذه النقطة الثانية هي هذه. إذا غادي نرسموا المستقيم ديالنا ومن فوق المستقيم غادي نكتبوا دي بكل بساطة. بالنسبة الدالة جي اللي هي دالة تألفية قلنا كل دالة تألفية هو مستقيم ولكن ما كيمرش من أصل المعلم. قلنا الأورتو عند الأصل ديال الدالة جي هو 5. إذا جي دو 0 إيكال 5 يعني كاين واحد النقطة ذات الإحداثيات 0 5. إذا ها 0 والأورتو 5. إذا النقطة كتنتمي للمحور الأراتيب. بالنسبة لدالة تألفية
ما تصدعوش راسكم، عندكم الاورتو عند الاصل هو العدد 5. فا سور لاكس دي زيغريك شيرش لا فالور 5. هذيك هي النقطه الاولى، حيت الاحداثيه ديال حيت الاوفسول ديال هذه النقطه هو 0 0 5. النقطه الثانيه قلنا جي دو 3 ايكال 2، يعني صوره العدد 3 و2. هي النيت ديال اف دو 3 ايكال 2 هي الى جينا 3 راه كيف النقطه هي هذه. إذا حتى المستقيم دلتا غادي يمر من هذه النقطة ذات الإحداثيات 3 2 اللي مثلنا ديجا أصلا. إذا المستقيم دلتا غادي يمر من نقطة ذات الإحداثيات 0 5 ومن نقطة ذات الإحداثيات 3 2. هذا هو التمثيل المبياني لدالة خطية ودالة تعالفية. Résoudre la question numéro 4. Résoudre graphiquement f de x égale g de x. لاحظوا جيدا، راه اف دو اكس ايكال جي دو اكس، يعني غتاخدوا الصيغه ديال الداله اف اللي هي 2 sur 3 اكس ايكال موان اكس بلس 5. غرافيكومون يعني انطلاقا من المنحنى راه كيقول لك زعما فين كيتقاطعوا، فين كيكونوا متساويين مستقيم ديال دلتا راه كيتقاطعوا لينا في هذه النقطه. وهذه النقطه الاوفسول ديالها شنو هو؟ الاوفسول ديالها هو 3، راه اكس هنا كيساوي 3. اذا حنا يعني résoudre graphiquement f de x égale à g de x, cela veut dire que x égale à 3. ولا غادي نجيو حنا جبريا يعني بلا الجبر غادي نحلو، غنقولوا on a f de x égale g de x. alors f de x شنو الصيغه ديالها؟ 2 sur 3 x، جي نحط 2 على 3 x هكذا كتساوي جي دو اكس هي موان اكس بلس 5. دابا حنا راه كنقلبوا على الاكس، على الاوفسول ديال نقطه التقاطع. اذا هاد موان اكس غنضدوه للطرف الايسر غيولي اكس. اذا زائد اكس 2 على 3 اكس زائد اكس كتساوي شحال؟ كتساوي 5. 2 على 3 اكس زائد اكس غادي نعملوا باكس باش تبان لكم انايا باش شي وحدين يفهموا مزيان. راه اكس في لو بروميير تيرم مضروب في العدد 2 على 3، في لو دوزيام تيرم راه مضروب في 1. اذا هكذا بهذه الطريقه 2 على 3 زائد 1 شحال كتساوي؟ هي 2 زائد 3 هي 5 على 3 اكس كتساوي 5. راه حنا كنقلبوا على اكس، راه ما كنقلبوش على 5 على 3 اكس. اذا اش غادي نديروا؟ نضربوا في المقلوب ديال 5 على 3 اللي هي 3 على 5 هكذا في 5 على 3. نقاد لكم هذا الشيء 3 على 5 إكس كتساوي 3 على 5 في 5 هكذا بهذه الطريقة. سنا باش ما غلطناش هي هذيك 5 مع 5 كنختاروا ليها 3 مع 3 كنختاروا كتبقى لينا. وهنا شحال إكس شحال كيساوي؟ كيساوي 3. راه باين ها والنقطة ديال التقاطع ديال المستقيمين دي ودلتا، هذيك النقطة عندها الأوفسول هو العدد 3. مفهوم؟ ولو كان طلبوا منا مثلا حدد احداثيات نقطه تقاطع المستقيمين دي ودلتا، اتونسيون غادي نديروا اف دو اكس كتساوي جي دو اكس بان اكس كتساوي 3، ونجيو نحسبوا مثلا حنا مثلا اما في الداله اف اما في الصيغه ديال الداله اف ولا في الداله جي غنحسبوا اف دو 3. الا حسبنا مثلا اف دو 3 غادي نلقاو 2 sur 3 فوا نحيدو اكس نديرو بلاصتو 3 غنلقاو 2. اذا هذيك النقطه ديال التقاطع ذات الاحداثيات 3 2، لان النقطه ديال التقاطع ديال المستقيمين هي ذات الاحداثيات 3 اف دو 3، يعني 3 اف دو 3 اللي هي نورمالمون 3 2. السؤال الاخير، soit E a pour coordonnées m plus 1 appartient à C de G, détermine le nombre m. عطاو لينا واحد النقطة او ذات الإحداثيات ام هو عدد الأوفسول يعني اكس او إيكالا ام، يعني لابسيس دي بوان او إيكالا ام، لوردوني دي بوان او إيكالا ام بلس 1. قال لك اسيدي هاد النقطة او كتنتمي لسي دو جي، كتنتمي للمنحنى ديال الدالة جي. قال لك ديتيرميني لو نومبر ام، حدد العدد ام. حنا اش غنديرو؟ غنقولو اون غنذكروا بان هذه النقطه او ذات الاحداثيات ماذا؟ ام بلس 1 كتنتمي ابارتي ا سي دو جي. نكتبوها حنا
بالماط هكذا ابارتيان ا سي دو جي بين القواس سي دو جي، يعني لا كورب ديال لا فونكسيون جي. شنو المعنى ديالها؟ راه الصيغه ديال جي هي جي دو اكس كتساوي ناقص اكس زائد 5. راه احداثيه او كتنتمي لسي دو جي، راه عندنا الحق نحسبوا جي دو ام. اجيو نحسبوا حنا جي دو ام في الصيغه ديال جي. اذا غنديروا اون غنحسبوا جي دو ام. راه لاحظوا جيدا او ابور كوردوني ام بلس ان، راه المعنى ديالها راه جي دو ام كتساوي ام بلس ان. بيان، اذا فوالا غادي نكتبوا الاول الوغ. اجيو ندير لكم واحد الطريقه اخرى. الوغ جي يعني ليماج دو نومبر ام باغ لا فونكسيون جي، لان النقطه او كتنتمي للسي دو جي. شحال كتساوي هاد ام بلس ان راه هو جي دو ام، اذا كتساوي ام دو بلس ان. وعاود تاني اجي حنا هنا نحسبوا جي دو ام في الصيغه ديال الداله جي. غنديروا نقولوا اون جي دو اكس شحال كتساوي ناقص اكس زائد 5. ودابا نجيو نحسبوا حنا جي دو ام. الوغ جي دو ام ايكال كومبيان؟ شنو غنديروا؟ غنحيدوا اكس نديروا في بلاصتو ام، اذا اكس نحيدوا في بلاصتو نديروا في بلاصتو ام، اذا موان ام بلس 5 5. وراه جي دو ام شحال كيساوي اصلا؟ راه كتساوي ام بلس 1، اذا نحيد جي دو ام ندير بلاصتو ام بلس 1. الوغ ام بلس 1 ايكال موان ام بلس 5. هاد موان ام جيبها للطرف الايسر غتولي بلس ام. الوغ ام بلس ام، وهذيك واحد ردها للطرف الايمن شحال غادي تولي؟ غتولي ناقص 1. اذا 5 ناقص 1. اذا بكل بساطه ام بلس ام ايكال 2 ام، 5 موان 1 ايكال 4. ام مضروب في العدد 2، اذا قسم طرفي المتساويه على عدد 2، اذا 4 على 2. اذا في التالي العدد ان شحال كيساوي؟ اختزل هنا بجوج، 4 على 2 كتساوي 2. الا ما